عام 1980 تظاهرت مجموعة من الحجاج الإيرانيين أمام المسجد النبوي الشريف مرددين هتافات ورافعين صور الخميني، إلا أن الأجهزة الأمنية السعودية تمكنت من السيطرة عليهم. وفي عام 1986 حاولت إيران تخريب موسم الحج، لكن الأجهزة الأمنية السعودية تمكنت من إحباط هذا المخطط بعد أن ضبطت كميات من المواد المتفجرة في حقائب عدد من الحجاج الإيرانيين. أما في عام 1987 فقد تظاهر حجاج إيرانيون ضد الولايات المتحدة، ما أسفر عن قطع الطرق ووفاة بعض الحجاج ورجال الأمن، قبل أن يحاول المتظاهرون التوجه إلى المسجد الحرام، حيث اشتبكوا مع قوات الأمن السعودي لتسفر المواجهات عن مقتل أكثر من 400 شخص. واتهمت إيران في عام 1989 بالمسؤولية عن انفجارين خلال الحج، وقع الأول في أحد الطرق المؤدية إلى الحرم المكي، والآخر فوق الجسر المؤدي للحرم. ومثل حادث التدافع الذي وقع في منى العام الماضي وراح ضحيته المئات من الحجاج مثل اتهاما جديدا لإيران، إذ أشارت التحقيقات إلى أن الحجاج الإيرانيين هم سبب التدافع نتيجة عدم التزامهم بتعليمات الأمن في المكان.